فترة طويلة هاي ما طالع ويا هنا. هذا شوف، هذا الاسود ها، وهذا ايه، وهذا ياسر. صار والله ايش قد سنة؟ سنة ما طالعين سوا؟ ايه، من الموسم. من الموسم ها. فهو اليوم مشتاق لي، قال ابو حسن هسه تجيني. لقيته مسوي لي باكر وغدا، والحمد لله والشكر. وهسه طالعين، وان شاء الله ان شاء الله نوافيكم بالفيديو بالاخير، ونريد من عندكم like واشتراك. شباب، ادعونا ادعونا بالرزق، وان شاء الله الله يرزقنا والله يوفقنا ونسوي لكم لقطات حلوة واحداث حلوة. اخوان، هنا وصلنا للمكان، وان شاء الله راح ننزل، وان شاء الله هاي الابطال. الظهر، هاي الظهر. ترى قلبنا. اي طبعا اكو سمكة، يعني العالم غش ما هيك نايمة ها. قواك الله، جوا ياسر غمال. اخوان، هسه الشباب نزلوا بالماي وغطوا، وان شاء الله يطلعون، بلك الله صايدين، بلك الله اكو سمكة ان شاء الله ويصيدون. هسه احنا كل شوية نعطيكم لقطات بالفيديو على ما كملنا الصيد مالهم ونشوف شنو فيهم. صدق يعني؟ كبار؟ كبار؟ والله انا عبالي سبتيات. ها. عبالي سبتيات. وذاك البور الثالث طبيت له؟ ها؟ بعده؟ بعده؟ اطلع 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 اطلع. انا ابغى ورا حويج عنه. يلا اطلع اطلع، اخذهن للسيارة. صور نشانك شو اسوي؟ ها؟ اقول لك اي رب العالمين رزقنا بهن نعمة الله. في نشانك ذوب ها بس. ها؟ بس. لا لا، شنو رزق هذا ما له داعي. كيلو بس دن. ها؟ بس دن به كيلو. صدق؟ مو شانك. كبار؟ يلا خير. شنو اليوم؟ شنو اليوم؟ يلا تعال. يلا افتح الجنطة ابوي. ما تفتح بعد، مقفولة. راح اذبهن هنا. اوقف. لا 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 لا، ياسر ياسر، اوقف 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 ياسر. وعلي اوقف. هنا هنا ياسر. شنو هاي لابوبو؟ شنو هاي؟ شنو هو شو يسمونه؟ بلطي. جوكر ما شو اسمه؟ مرعب. امين. هاي صدق مرعبة. اجيب السليه؟ البساطة هاي سيجيبها ياسر وياه. صدق ذني دبل. كيلو هسه بينه؟ اي كبار. ازيد من كيلو. والله. هذه السليه ما تجي الطير؟ تعال يلا. اي طيني ايدك. اي طيني ايدك. يلا تعال. يلا دو سوي الماي قوي، دير بالك. تعال. ها. وين جاي نقعد؟ مسحن فوق. ايه هو مصور. ايدك صبعك. شنو هاي هويدي؟ هاي اليوم سفرة. اي. للسمك. يا هاي سمكة تلقط برجلي. وعادي. سمكة تلقط برجلك، شو جابها؟ ها شوفها. اليوم هنا وهذا الشاط وهاي الماي وهاي الشغلات الحلوة، وان شاء الله ان شاء الله الفيديو يعجبكم ان شاء الله. ان شاء الله. صيد وتصوير وشغلات حلوة وان شاء الله يعجبكم. ان شاء الله. اخوان هنا كلبت سليتنا. ذبها ابو سيل وكلبت، وهسه غط لها ياسر يشوفها وين حتى بلكي يطلعها. كلبت بالحجر وبلكي الله بيها سمكه، بلكي. كم صار؟ شو يطلعها؟ اي من الحجر. لا يا اخي هاي طالعه. يا اخوان. هنا غيرنا الجسور اليوم، سبحان الله هذا الجسر الثالث وما جاي نتوفق به، سبحان الله. بس الصيد الاول بداية صيد قليل. يلا قواك الله ياسر، انزل انزل هنا. منين راح تنزل؟ يلا اخوي، يلا المشاهدين والمتابعين بتانينك والله العظيم. يلا التوفيق لله، هسه ان شاء الله يجي من عندك. اتانيك هنا بعد فرخ ياهل. عمتك. يلا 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 اخوي. لا بوبو لا بوبو. نعم، لا يطيح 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 والله يطيح. من وين رايح يا هاي السيارة. اخوان بدينا نغير من مكان الى مكان، السمكة محاولة ما نعرف وين. وهسه راح يجيب جنب هاي سلية جديدة اليوم راح يدشنها، هاي جديدة راح تجيب بيها نجيم. يلا ان شاء الله مرزوقة. يلا ابو عمار، شو طولتها هالمرة؟ ها؟ طولتها. يلا يلا هسه هسه يضعف يضعف بس ما يموت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا رب ان شاء الله خير. لا تطيح سحلتك. اطفر. زرق من عندها. وعليكم السلام. يقول لك خطفنا خطف هذا. لا تطيح وياها. ونفسيته. لا شوف سبحان الله، ما ادري شنو قام يذم من حلقه. يباك لا يقرصك. اي عاف هو مو قرص. بشر. إيه. نامت. شنو اخبار ياسر؟ والله غادي بس كثير راح صغار. هي سحبتها تكت شوي. نايمك بالقياس. من زين هالمصارين تخرب. ها. وعلي. صفحة صفحة. الله خير. ابويا ذني كمان حمار صغار. طلع. شوف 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 يا جاب مزندح. يا الله، اي بيها. يا الله. بيها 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 بيها. يا الله. بيها هم قطان صغيرون. احسن من كشموك. قطان اليوم كله قطاطين صغار. نجيب شنو الفيلم؟ والله ما ادري. هذا يلعب. اليوم كله صغار. يا الله، يا الله، يا الله. تعال تعال ياسر، يمها خاف تفلت. والله ما ادري هي. ياسر. طلع من عندها، سمعت خرط بيها انا بنت. ان شاء الله. طلع والله. طلع. طلع منها وكان. هذه يا بيها بيها بيها. شوف وين صعد البركمه. هو بتشيش. اليوم نجم ناوي يصيد بس قطاطين صغار، يعني ماكو كبير. وهذا الثاني، تعال. اليوم كله قطاطين صغار. اي والله. ما شاء الله. يلا حطن ويا خواتهن، بس يكبرن يستهترن بعد ما نكبرن. احنا راح نكبرن بالفلينه. يلا. جديدة. كفو. اكو صغار حيل. جابها. يحط الظرفات عيونه. يا الله، ما تجي فارغة، شو قضية؟ واذا فارغة ما تجي. لا ما بيها شيء. شو هذا؟ ها شوف صار ما. لا زينة زينة. وين؟ منا من قياس. بالقياس هنا بس هذا بيت علي. بس ذيك الجهة ما دبيت. لا صار هنا. لا ما بيت علي براك براك كذا براك. لا بس بالسمسم. يقول لك دب السمسر وياه. يقول لك دب السمسر. ها وقتك هسه شكلت فيه خلاص. وين الحبل؟ ها قدامك، روح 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 على اصلك، روح راح يلف الماي، روح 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 روح. هذا قدامك قدامك، روح ادفع روحك. قدامك هذا يغرف الماي. كضيته؟ لازم تجيب سمتيات يا ما تجيب فارغ. شو بناك لا شايل؟ يا بدلها قطان. ما شاء الله، صندوق وبطالة، خير من الله. بس خو بس بطاله. كذا. هذا اللي بيطلع ما بطاله هالفواطي. فوق الغربة. يا الله يا الله، ان شاء الله مو جريه. يا الله، كله جري. ام جري. اللهم صل على محمد وآل محمد. جيبها لهنا نجم، جيبها لهنا. ايه نعمه لا كبيره. ايه نعمه. شفتم عقب ما شبعت ضيم. تبي نذوب لايت.